السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كيف غاديين مع رمضان؟ غلبكم ولا غلبتوه؟ كنتمنى تكونوا نتوما اللي غالبين. اليوم نهار الثاني ديال رمضان. قلت علاش لا ما نشاركش معكم الفطور اللي درت. المهم هنا كيف كتشوفوا انا درت بصيله وفله خضراء، ممكن نتوما ديروا جميع الالوان. غادي نخليهم حتى يتشحروا، من بعد غادي تشوفوا شنو غادي نوجد لهم. وفي نفس الوقت على ما تشحر لي البصله والفلفله، درت اللحم، درت عليه البصله حتى هو، قطعت خيزو عفوا قطعت خيزو هكا، المهم جوليان وقطعته. كنستفو بحال هكذا. على انا صراحه كندير كل شيء دقه واحده. كيف كتشوفوا هنايا درت شويه القرفه مع خيزو، كتعطيه واحد المذاق خطير. يعني بالنسبه للناس اللي ما عمرهم جربوها كنصحهم انهم يجربوها. متاكده انه غيعجبهم. كيف كتشوفوا هنايا من بعد ما طحت يعني دبالت ليا البصله والفلفله، زدت عليهم فرماج، درت تقريبا ثلاثه ديال الفرماجات، وغادي نبقى نحرك فيهم حتى كيتهرسوا لي مزيان. كنزيد شويه ديال الماء وتنخليهم يذوبوا. كيوليو يعني كيعطوا واحد الكريمه، كيوليو بحال شكل الكريم مع البصله والفلفله. صدقوني البنات، ممكن تبان لكم الحشوه سهله، ولكن راه زعما ممكن تقولوا انا ما تجيش بنينه، ولكن الفرماج يعطي واحد البنه خطيره. هنايا البنات طويجيني من بعد ما ستفت فيه بطاطا ودرت زويتينات بلديين يعني ديال الدار، ودرت العطريه كامله اللي كندير في الطاجين درتها كامله من الفوق. عاد غادي نخوي عليه غير شويه، نص كاس ديال الماء، وغادي نسد عليه ونخليه يطيب على خاطره. ها نتوما البنات شوفوا الفرماج كيف فرد هذا البصله والفلفله يعني ولاو معلكين. كنزيد واحد الحك ديال الطون وتنبقى نضرب فيه ونخلط فيه ونضرب فيه حتى كيتفرتت، يعني ما تيبقاش باين. كيف كتعرفوا الطون تيكونوا فيه هكا شي طريفات كيبقاو كبار. يعني انا كنبقى نحرك ونضرب هذوك البلايص دوك اللي تيكونوا طرف كبار، كنبقى نضربهم باش يتفرتوا مزيان حتى كينسجم مع الفلفله والبصله. هي كيف كتشوفوا راه ساهله، ولكن عرفتي بنينه. يعني حتى بالنسبه للدراري الصغار تيحماقوا عليها. انا ولادي من النوع اللي ما تيحملوش الخضره وما تياكلوش الخضره بمشقه الانفس، ولكن هاد الحشوه هادي عزيزه عليهم. عرفتي ملي كنديرها في وسط بحال هكا بطيبيطات ما بغاتش تخرج. بطيبيطات صغيورين، عرفتي تيهبلوا عليهم صراحه، تيعجبوهم بزاف بزاف. صافي هنا كيف كتشوفوا بدات يتخلط ليا الطون مع البصله والفلفله. ما كانش عليه باقي ما والو. صافي وكنعمر به البطبوط ديالي. ها هو كيف كتشوفوا، هذه الحريره ديالي اللي شاركت معكم البارح. كندير انا يومين في الحريره. ها هما البطيبيطات، من بعد كنعمرهم وكنديرهم في البراسه ديال البانيني. وعندي تما واحد الخبز دابا نشاركو معكم حتى هو ان شاء الله. انا هنا ديجا كان عندي في الفريكو عليه درتو مع الزبده والعسل. وهذا هو الطويجين ديالي. كيف قلت لكم القرفه تعطي واحد المذاق خطير مع خيزو، يعني كيتواتاو بزاف بزاف. و عندي تما خضيره صوتي ليا. وصافي هذا هو الفطور ديال اليوم البنات. حتى كنت كندير المونتاج لهذا الفيديو باش نحطو، وانا نتفكر واحد الحاجه وقعت لي البارح وقلت علاش لا ما نشاركهاش معكم. المهم البنات تصوروا البارح. يعني مشيت من مورا الفطور، مشيت انا وراجلي كيف ما موالفين مشينا للجامع باش نصلوا التراويح الله يقبل. وهي توقع واحد الحاجه اللي فريمون عصباتني، ولا نقدر نقول مش عصباتني، ولكن والله تبقى فيا الحال. المهم تصوروا البارح يلا، يعني مشيت انا وراجلي يلا دخلت للجامع، كنصلي في تحيه المسجد شويه كنسمع واحد المراه كبيره كتغوت على المهم كتغوت على شي وحده اخرى، يعني فريمون تتغوت نيت. وتتجري عليها من الجامع. عرفتي المهم ملي كتكوني كتصلي وتتوقع شي حاجه بحال هكذا، ما كتبقايش نتيا اصلا منتبهه بزاف ما كتبقايش زعما متخشعه في الصاله. المهم بغيت نسالي دغيا نعرف شنو كاين. المهم ان فوا ساليت تحيه المسجد، درت كنلقى واحد المراه كبيره في العمر. المهم ما كبيراش بزاف، تقدر تكون بحال هكاك اما في الاخر د الخمسينات ولا كاع ماكسيموم تكون في الاول ديال الستينات. المهم كتغوت على واحد السيده اللي باقا جون، يعني باينه فيها ما كنظنش انها غادي تكون واصله 30 عام. علاش كتغوت عليها؟ حيت السيده جايه وجايبه معها واحد الوليد صغيور. هذاك الوليد الصغيور غنعطيه ماكسيموم غيكون عنده ديك 3 سنين ما فايتهاش، اولا يقدر يكون ما وصلهاش. المهم واحد الوليد باقي هكا صغير.
قالت منعتها من انها تدخل للمسجد، قالت لها لا ما تدخليش ما تدخليش ما تصليش معنا، انت معاكي ولد صغير والدري غي ما هادشي خلينا نصليو وهذا، تقول لها خرجي، تجري عليها من الجامع تقول لها خرجي، يعني ما خلاتهاش حتى تدخل، حيت هذاك السيده كانت جالسه حدا الباب، ما خلاتهاش حتى تدخل للجامع. والمشكله اللي كنشوف انا هو العيالات كلهم ساكتين، حتى وحده ما هضرات. انا وليت كنقول له الا وليت باغا نهضر وخايفه لا نهضر ونتسمى خايبه حتى انا بوحدي اللي غادي نهضر. المهم بقات واحد شويه، واحد المراه حدايا قالت لي اشنو بغات عندها وهكا، قلت لها اختي راه خاصنا نهضروا، اش من حق اصلا كتجري عليها من الجامع، المسجد بيت الله، يعني كلنا ما عندها واحد الحق انه يجري على شي واحد من الجامع، هي ما مشاتش عندها لدارها. المهم صافي بقات هذيك المره تتغوت عليها شويه. الحاجه اللي فريمون انايا اللي بقات فيا واللي جابت لي البكا هو ان هذيك السيده زادت تتبكي وقالت ليها بلي راه يلاه عاد حيدت حق الله، يعني يلاه ميت ليها راجلها وما عندهاش المن تخلي ولدها. قالت لها واش اللي ما عندوش المن يخلي ولادو يتحرم، واش اللي ما عندوش عند من يخلي ولادو ما يصليش، واش اللي ما عندوش عند من يخلي ولادو يموت. عرفتوا بقات تتبكي صراحه حتى جابت لي البكا حتى انا معاها. عاد ديك الساعه ملي عرفتي وهضرات بواحد الحرقه، حيت اصلا السيده من وجهها باينه فيها واحد السيده اللي غالبها الزمان، يعني الصراحه، يعني عرفتي داك النوع اللي ديال كيكون واحد النوع ديال الناس كتشوفي ليه مسكين انه من وجههم قهور، يعني من وجهه تيبان فيه انه راه يعني واصله فيه العظم كيف تنقولوا. المهم صافي ملي هضرات بعدا هي عاد بداو العيالات كيهضروا تيقولوا ديك كيحاولوا يسكتوا هذيك المراه وهكا، تيقولوا لها لا وزعما خليها تدخل وهكذا وسميتو، وراه خاصها تدخل بحالها. وتصوروا ان الناس كيجروا بعدا واحد الحاجه الولد ملي شاف مو تتبكي هو بقى تيقول لها مسكين، تيقول لها ماما انا علاش، كيقول لها ماما علاش تبكي، انا ما درت والو والله ما درت شي حاجه ماما. مسكين الوليد كيحسب لي واش دار شي حاجه وقيله عليها مو كتبكي. قلت لكم المهم العيالات بقاو يشدوا ديك المراه الكبيره قالوا لها لا وهكا، وراه عندها الحق انها تدخل الجامع بحالها وهذا. بقات تقول لا واللي ولد شي حاجه يشدها، واللي والدي يجلس في دارو ما يشد ولادو عنده، ما يجيش يبرزنا حنايا، وبقات تتغوت. عرفتي زعما ما المهم العيالات عاوتاني شدوا هذيك. المهم شي كان كيهضر مع ديك المراه وشي شد في هذيك السيده الاخرى اللي قلت لكم باقا جون جايه هي وولدها، دخلوها للجامع، دخلات بعدا صلات معنا. ولكن عرفتي ديك السيده الكبيره راه ما بغاتش تسكت. تصوروا ان لدرجه ان الامام يعني كيقيم الصلاه وهي باقا تتغوت باقا، يعني الحمد لله انه المسجد ديال النساء يعني فوق من المسجد ديال الرجال. اما كون كان في الجامع اللي كنمشي ليه كانوا زعما دايرين هذيك القضيه ديال الفارقين بحيط، انا متاكده ان الرجال كانوا يبقاو يصفقوا ولا يديروا شي حاجه باش تسكت، حيت فريمون تتغوت بواحد الطريقه اللي يعني تتغوت، فهمتوا، يعني بحال ما عرفت شنو دايره على هذيك السيده. المهم اون فان دو كونت السيده راه يعني صلات معنا التراويح، واخا مسكينه صلات غير 6 ديال الركعات، يعني ما كملاتهمش. ولدها تصور ان كيف ما حطاتو كيف ما بقى الولد وما تحركش نهائيا، ما ناضش هذاك الوليد ولا هضر ولا نض يتسارى بين الصفوف ولا حتى شي حاجه ما دارها مسكين، يعني بقى غير جالس صافي حتى كملات مو هزات جمعات الزربيه ديالها وخرجت مع شدات في وليدها وخرجت مع الباب. عرفتوا انا في ديك اللحظه فاش خرجت هي ما كرهتش انني حتى انا نحبس ونمشي نتبعها، حيت تالمون بقات فيا وفريمون بقات فيا والجسد ديال السيده ما حملتوش صراحه، ما حملتوش. يعني من هكا من هذا زعما من هذا المنبر كيف تيقولوا بغيت نوجه رساله لكل وحده كتمشي للجامع اولا كتمشي لشي بلاصه تكون فيها شي معاها وليداتها صغار. راه حتى واحد فينا اللي ما والدش، اللي ما زعما اللي باقا بلا زواج مثلا وما عندها ما عندهاش زعما وليدات، راه كانت واحد ولا مثلا شي وحده مزوجه ولكن ما رزقهاش الله الوليدات. المهم راه كانت في واحد الوقت كانت هي باقا بنت صغيره، في واحد الوقت كانت هي حتى هي بحال هذاك الوليد الصغير اللي كتحقروه هي دابا قدامها. دير راسها في بلاصتو، تفكر لو كانت هي في هذاك لاج شي حد كيشوفو كيجري على مثلا مني انا وجبت مثلا، نتفكر مثلا انني انا صغيره وشي مره كيجريو على ماما من شي بلاصه باش حتى علاش حيت انايا معاها.
يعني رحموا الناس شويه، رحموا. انا ما كنهضرش زعما ما جمعش الناس كاملين، ولكن غير لاي وحده كدير. انا والله ما عندي مشكل نهائيا شي وحده تجيب معاها حتى 4 دراري للجامع ويبقاو يغوتوا ويبقاو ينقزوا، انا ما عنديش مشكل. انا الحاجه اللي كضرني اصلا في الجامع هي انني ملي كنكون كنصلي وشي وحده كتكون مرا بعقلها زعما يحسرها وكتجي تبدا تدفع فيا ولا دوز من قدامي وتوقف عاد هي باغا تعيط على شي حد شي وحده ولا فهمتوا. يعني كيكون بنادم بعقلو كيدير دي جيست اللي اصلا ما يجيوش عليه. اما حتى الا دار هذا الري صغير ماشي مشكل، كندوزوها تنقولوا وليد صغير معليش. واصلا في عهد الرسول عليه الصلاه والسلام راه يعني قلبوا وقراو غادي تلقاو باللي الرسول عليه الصلاه والسلام في العهد ديالو فاش كان كيصلي مع بالصحابه والصحابيات من اللور، ملي كيسمع شي وحده ولدها تيغوت كيزرب الصلاه. يعني الرسول عليه الصلاه والسلام وما حبسش حتى شي مره من انها تمشي للجامع ومعها ولدها ولا بنتها. فشكون حنايا اللي غادي نحبسوا مرا معاها وليدها ولا بنيتها انها تدخل الجامع؟ شكون حنا؟ اشنو غادي يوقع؟ كاع اشنو غادي يوقع لو كان الا مرا مثلا جابت معاها ولدها ولا بنتها وبقى داك الولد تيغوت؟ اشنو غادي يوقع اصلا؟ حنايا ما تنقراو ما والو، القران ما يعني داك الصوره اللي تيكون كيقرا فيها الامام اغلبيتنا تنكونوا ما حافظينهاش. ما كنقولش كلشي ولكن اغلبيه تنكونوا ما حافظينهاش. يعني كنكونوا متبعين مع الامام، كنسمعوا الله اكبر كنركعوا، كنسمعوا الله اكبر كنسجدوا، كنسمعوا الله اكبر كنوقفوا صافي. يعني حتى الا كان كيغوت راه ما غادي يديرونجينا حتى شي حاجه. مازال نقول لكم راجل مثلا نقدر نقول انه ممكن يبرز الامام، ولكن حتى هي ما كنظنش حتى حتى الامام غيكون تا هو عنده وليدات، ولا حتى الا ما كانش تا هو عنده وليدات راه كيكون كان دري صغير. فالله يعطيكم الستر، الله يرحم لكم الوالدين. اي وحده كتمشي للجامع وشفتي وحده مع بنيتها ولا وليدها ما ت- ما ت- ما ت- ما تزيدهاش اصلا، حتى راه اكيد انا متاكده مني انا وجبت. يعني انا دابا عندي وليدات، راه انا الا بغيت نمشي للجامع علاش نبغي ندي معايا ولادي؟ حتى اول حاجه قبل ما يديرونجيو الناس غيديرونجيوني انا. يعني غيبقاو كل شويه ماما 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 ماما، غنبقى في انفوانسا يعني نبان لهم سلمت يقولوا لي صافي يلاه نمشيو، هما براسهم غادي يقنطوا. يعني كيشوفوا يعني تخيلوا وليد صغير واقف بين بزاف ديال الناس اللي ما كيعرفهمش واللي واقف بيناتهم والجامع سخون وفهمتوا واحد الجو اللي هو اصلا ما مولفش به. يعني رحموا يعني نتعلموا واحد الحاجه اننا نرحموا بعضياتنا. الا ما زعما والله الا ما فهمتش زعما الصراحه الجلسه اللي وقع البارح بقى فيا بزاف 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 بزاف. ومن هاد يعني قلت انا علاش لا من نشارككمش به، لعل وعسى تكون شي وحده اللي كتكون كديرونجا من هاد القضيه ديال ان الوليدات الصغار اللي تيكونوا في الجامع تحاول تبدل التفكير ديالها شويه. راه الدري صغير ما عنده فاش ياديك، راه ما عنده فاش يوصلك، هو كيعيش الطفوله ديالو، هو غادي بالفطره ديالو، هو ربي هكاك خلقو كاين اللي كيكون اكتيف يعني خاصو يبقى يدور بين الصفوف. وراه اصلا وليد صغير الا داز من قدامك راه ما غيخسر لك صلاتك، ما غيبطل حاشاكم البيبي ديال الدراري الصغار وإلا كترشي عليه غير الماء وتتكملي به الصاله. يعني هادي كاع يعني ما غيزيدك ما غادي ينقصك. علاش كنغصوا على بعضياتنا ونفقسوا بعضياتنا والسيده جايه مسكينه بغات تصلي صدقات خارجه اللي اصلا اللي فيها يكفيها. تصور ان وحده باقا جون وراجلها ميت ومخلي ليها وليد صغير، شوف الله اعلم واش قاريه ولا ما قارياش، واش عندها اللي يكون بها ولا ما عندهاش، الله اعلم تحت ما عالم بها. عاد نزيدو حنايا نزيدو الضغط. يعني نرحموا بعضياتنا. راه بنادم كتشوفيه في وجهه ضاحك ولكن راه قلبه ربي اللي عالم عليه. عاد تزيد انت تزيد مثلا تزيد عليه داكشي اصلا اللي فيه فاللي فيه يكفيه اصلا. المهم البنات انا عارفه راسي طولت عليكم، ولكن والله لا تنهضروا بحرقه. يا ريت عرفتي داك اللي تيقول لك اللي نغير سلوكنا، والله لا ما كرهتهاش. ما كرهتش اننا قبل ما نلوموا بنادم نفكروا نديروا راسنا حنا بلاصتو اول حاجه، عاد نشوفوا من بعد واش نهضروا ولا ما نهضروش بلا ما نزيدوا على بعضياتنا. راه حنا خوت، راه حنا مسلمين، راه خاصنا نرتقيو. يعني نرتقيو برايوسنا شويه، نرتقيو بشخصيتنا وبالمجتمع ديالنا وببلادنا. هذا الشيء راه مثلا كاين اللي تيقول لك مالها جات عليا انا، جات عليك انت. حيتاش الا كان انت غادي تقول مثلا اولا انت غادي تقولي مالا جات عليا انا، الاخرى غادي تقول مالا جات عليا انا، الاخرى غادي تقول مالا جات عليا انا، صافي هكاك غادي نبقاو. ولكن الا كل وحده فينا كتبدل من راسها، يعني كل وحده تقول انا خاصني نتبدل، غادي تبدل الاخرى حتى غادي تفكر نفس التفكير. كل واحد يفكر غير في راسو بلا ما يجمعش راسو مع الجماعه، يفكر غير في راسو هو. من بعد انا متاكده اننا لو كنا كنفكروا بهذا التفكير والله لا اكيد غادي نزيدوا بريوسنا بعدا هو الاول، غادي نزيدوا بريوسنا حنايا القدام. المهم البنات انا عارفه راسي طولت عليكم وما بغيت صراحه نطول بزاف، ولكن ما بغيت نشارك معكم هذا الموضوع هذا، وكنتمنى نكون خفيفه على قلبكم.
وطلعوا لي في راسكم بزاف بزاف، وتسناوني في الفيديو الجاي ان شاء الله. ومبروك عواشركم ومبروك رمضان عليكم كاملين، والله يدخلوا عليكم باش ما كتمناو يا ربي، والله يحقق لكم كل ما كتمناو، والله يخلي لكم ولادكم ووليداتكم، اللي والديها ميتين الله يرحمهم ليها يا ربي، واللي مازال ما مزوجاش الله يزوجها، واللي كتقرا الله يسهل عليها، واللي في الباك الله ينجحها يا ربي ويسهل عليها، واللي في السيزيام حتى هما الله ينجحهم، واللي ناويه في شي حاجه في خاطرها يا ربي تيسرها ليها يا ربي في هاد الايام يا ربي. يلا البنات طلعوا لفراسكم بسلامه.